عارف يا باشا انت بتفكرني بمين؟ في مين يا روح امك؟ في واحد زمان ساكن عندنا في المنطقة اسمه حمادة عجل. كان ما شاء الله يا باشا طول بعرض زي كده، بس كان لا مؤاخذة يعني شاذ. فكرني بيه بالظبط يا باشا. اضرب اضرب فكرش. بقول لك يا باشا مفيش كهرباء وحشتني والله. عينيا. اول مرة تريح شوية. المشكلة يا باشا مش عايز تسمع، انت عايز تسمع اللي على مزاجك وبس. انت عارف يا باشا